هذه قناتنا ونا مكاننا، نصنع المحتوى بكل إيمان. اشترك معنا ولا تنسى الجرسي، ونرحب بكم في عالم الإبداع. مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في لقاء صحي جديد. اليوم سنتحدث عن مرض يعد من أشد الأمراض المعدية التي تصيب الجهاز التنفسي، خاصة عند الأطفال. إنه مرض السعال الديكي بيرتوسيس whooping cough. دعونا أولا نتعرف على الجاني. الفاعل الرئيسي في هذه القصة هو بكتيريا شرسة اسمها بورديتيلا بيرتوسيس، ولها شقيقة أقل شهرة هي بورديتيلا بارابيرتوسيس، وتنتقل ببساطة عبر الرذاذ التنفسي. مجرد عطسة أو سعلة من شخص مصاب كفيلة بنقل العدوى. وتكمن الخطورة الحقيقية في الأطفال دون الخامسة، الفترة من دخول البكتيريا حتى ظهور الأعراض، وهي ما نسميها فترة الحضانة، تتراوح بين أسبوع إلى أسبوعين. تبدأ الإعراض بما يشبه نزلة برد عادية، هذه هي المرحلة النزولية كاتارال ستيج، وتستمر من أسبوع إلى أسبوعين، وهي أكثر مراحل المرض عدوى. يعاني الطفل من رشح أنف ودمعان واحمرار في العينين كونجنكتيفيتس وسعال بسيط وربما حمى خفيفة. في هذه المرحلة قد يعتقد الأهل أنه مجرد برد، ولكن العدوى يبدأ في التمدد. بعد أسبوعين تقريبا تدخل القصة ذروتها، مرحلة النوبات الشديدة paroxysmal stage. هنا يظهر العدو بحقيقته المرعبة. تبدأ نوبات سعال لا تطاق، نوبات السعال paroxysms of cough، وهي سلسلة متتالية من السعال قد تصل إلى عشرات المرات في نفس الزفير الواحد، لتنتهي بشهيق قوي وسريع يصدر صوتا حادا يشبه صياح الديك، وهذا هو سبب التسمية الووب. دعني أصف لكم المشهد أثناء النوبة. وجه الطفل يحمر، عيناه تبرزان للخارج، لسانه قد يخرج من فمه، وأوردة رقبته تنتفخ. وبعد انتهاء النوبة، وكما هو شائع جدا، يحدث قيء بعد السعال post-tussive vomiting، ويستسلم الطفل للنوم من شدة الإعياء والإنهاك exhausted. هذه النوبات قد تستمر من 4 إلى 6 أسابيع، وقد تصل ل10، وقد تتحرض بمجرد الأكل أو الشرب أو أي مجهود بسيط، وتكون أسوأ ما يمكن خلال الليل. ثم تأتي مرحلة النقاهة convalescent stage، حيث تبدأ النوبات في الانحسار تدريجيا، لكن السعال الخفيف قد يستمر لأسابيع أو حتى أشهر. إنها معركة طويلة، ولكن القصة لا تنتهي هنا، فهناك فصول جانبية خطيرة تسمى المضاعفات complications، وضحاياها الرئيسيون هم الرضع والأطفال الصغار. ومن هذه المضاعفات التالي: عدوى ثانوية secondary infection مثل التهاب الرئوي نيمونيا، أو التهاب الأذن الوسطى أوتايتس ميديا. نوبات اختلاج سيجرز قد تحدث بسبب نقص الأكسجين في الدماغ. إصابات جسدية من شدة السعال مثل النزف تحت الملتحمة والفتاق، أو حتى هبوط المستقيم rectal prolapse. سوء التغذية malnutrition بسبب القيء المتكرر وفقدان الشهية. كيف نكتشف هذا العدو؟ في المرحلة المبكرة يمكن أخذ مسحة بلعوم أنفي nasopharyngeal swab، وعمل زرع جرثومي culture أو فحص PCR. وفي مرحلة النوبات التشخيص يعتمد على الصورة السريرية المميزة، وقد يصعب تمييزه عن أمراض أخرى تسبب سعالا تشنجي spasmodic cough مثل استنشاق جسم غريب foreign body inhalation، أو الربو القصبي bronchial asthma. والآن إلى خطط المواجهة. العلاج treatment يشمل رعاية عامة مثل العزل والراحة وتجنب محفزات السعال. المضادات الحيوية antibiotic مثل أزيثروماسين، دورها الرئيسي هو تقليل فترة العدوى وليس بالضرورة وقف السعال فورا. ولكن الحل الحقيقي لا يكمن في العلاج بل في الوقاية، وهنا تأتي النصيحة الذهبية. السلاح الأقوى ضد هذا المرض هو التطعيم النشط active immunization باللقاح الثلاثي البكتيري DTaP vaccine في مواعيده المحددة. أما إذا حدث تعرض لمريض فيجب إعطاء المضاد الحيوي الوقائي لكل المخالطين بغض النظر عن حالة تطعيمهم. في النهاية، رسالتي لكم كأهل: السعال الديكي ليس سعالا عاديا. أي سعال يشتد ليلا ويأتي على شكل نوبات متتالية تنتهي بصوت شهيق عال أو تقيؤ
خاصة عند الأطفال الصغار. هو صفارة إنذار تستدعي زيارة الطبيب فوراً. تذكروا التطعيم يحمي والوعي ينقذ. شكراً لكم على حسن متابعتكم، وأتمنى لكم ولأطفالكم دوام الصحة والعافية. السعال الديكي ديكي يصاحبه صوت عالي، نبات تسعل فيه والطفل يعاني ويعاني. التطعيم هو الدواء قبل أن يأتي البلاء، خذ لقاحك في وقته تحمي أولادك الصغار. تبدأ كالبرد سيلان بعين دامعة ورشحانة، ثم تأتي النوبات شديدة، تعب وإرهاق وكحة. سلسلة من السعال تشبه صياح التيوك، ثم دقيق بعده ونوم من شدة الشعور. الوقاية خير من دواء، باللقاح امنع البلاء. في الشهر الثاني والسادس والثامن ثم تماما، وإذا اتأتى بمصاب فالمضاد الحيوي ياخذ ذل، لتحمي غيرك من عدواه. مع صمت الحياة، مع أذن نجري، أسمع أنين المرضى وأرى الألم. كل حالة قصة، كل ألم ذكرى، في قلبي تحفر آثارها سنين.